السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع خاص بال season الجديد وال season القديم. جبت لكم اخر game لعبته وفزت فيه في ال season القديم، واول game لعبته واحتمال اني فزت فيه في ال season الجديد. فقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر like، اشتركوا بالقناة كنتم مشتركين، والله يسعدكم جميعا. shop VSL ثلاث حروف جدا سهل. شكرا لكل واحد شرى ال battle pass بكودي او شرى اي شيء من ال item shop بكودي. الله يسعدكم جميعا، ان شاء الله المقطع يعجبكم. خليكم على المقطع. okay انجلت انا زبدة GG. هو اللي فوقك نزل لك. الله ياخذ ام الحظ يا شيخ. وترى تحت مع تاك بنفسجي من الحين اقول لك. لا بالغلط. ما عليه، خذ التاك وافقع. ارجع ورا. المنقذ بالك ما تطقهم. انا اوريهم والله انهم غبنوني الحين يعلمهم. جو. دقيقة. يا عمري صوت سويت انا. يقطع من الهد يا ساتر. جو. عندك سلوم هذا اللي ذبحني. اي يا عمري عليك. ام هذول معهم لبي لوتهم. في هناك. اجده. ليزر. اصل شيله. ابيض. راح عليه. one shot. شقير. يا عم شرعكم. لا والله اني طلقت والله. واحد knock. يا ساتر. يمينك. الو وش الثاني؟ هنا طلع من عندك. okay دمجته مرة. one shot. راح عندي فزع. كيف هي الاخير هناك. الو احس من عندك والله. الله على السباك اللي فيه. ها lag. الو سلوم lag. معك launch صح؟ معك launch. سلوم انتم ترى في ناس وراك. عطى يا عمري. يو لو جت head. لا ما يطلق. والله قوي سلوم. عندك تريف يمينك يا خلصت. okay يا رب عندي loot. يلا في واحد تحت رايحين. تعال على الجبل اللي فوق. ها هنا. okay انا هاي. طاح واحد طاح مات. دمجته يا عمري. هذه مدينة جديدة الحين؟ ما ادري ايش صار. بلزنت هذه صح؟ مرة انا بزيادة عندي. اول game اللعبة لاما. انا بروح لاما. شكلي بأجل اقرب عندك. يا رب انها اداة الفوز يا رب. ها وشو؟ هذا فخ الحين؟ ما ادري لا تسألني. شيء اخضر، وش ذا نار؟ ولعب shockwave. هلا ابي والله. حطوا هنا هذه حقت الباب، ما يمديني اسكره؟ في بوتات هنا ترى، في بوتات. ها في واحد، امسك. وش ذا قسم بالله تغيرات هنا وين؟ والله جاك. والله انا قايل لك. ابيض. اعطيت 50. وش؟ معطيه 50 في ال shield انا. سويت له هذا؟ okay. والله ما اشياء حلوة. اوه bomb. لول ال bomb القديم. ايه والله توني ادري. انا حسبت رجع ال combat وال bomb العادي ذاك البنفسجي. والله damn رجع اشياء اقول كثير. ايش صار؟ والله مع موارد ذا بعد. ترى يمكن رقص. لا قدام هنا سلوم. ابيض. اوه يا ساتر ليم. وينه؟ شفت قدام واحد بعيد. اعطيته 20. سلم طاق. طيب اصبر. هاي باخذ ال bomb يا اخي. لا ما تاخذه. لا باخذ كل شيء. الله اعطاني head روتين هنا لا يفنش. الله يقطع. وش ال bot؟ لا مو bot. اظبطك. ها طلعت فوق مرة انا. okay مع combat ترى. combat ترى ضعيف يقولون. دخلت جوا الجبال. تعال. انت ما عليك درعمت انا. عارف ترى سنة ولا بعيد شوي. جاي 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 pickaxe ال gun. والله لقمت pickaxe. وش وش صار؟ هذا الحريقه الظاهر. وش الذهبي؟ ها؟ وش قاعد يصير سلوم؟ هي اوه في واحد. وين؟ في ناس عندي. ابيض. لا ما في heal. انت اللي طرت. اعطيته 100. لا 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 اللي على اليسار لو قاعد يشلدون. الله ياخذ. خش عليهم. لا اصبر. لو على اليسار. هذا لو يا عمري. عندي لو. خش عليه. بس يا عمري. يو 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 طاير. شفت وش تهز؟ ما ادري. What؟ في bandage بازوكا. شوف السلاح جديد. لحظة بجرب. كم يدمج. وطلق. What؟ اوه في ناس. تهد مرتين. لا باقي. تعال يا ابوي تعال. هد SCAR خايس. شو السالفة؟ لا. اصبر. انت طلقت والله. مو بنت على بالي انت. لا في team ثاني. هنا واحد. لا ب finish. حاول تاخذ طاقة وتفقع تقومني، لا يخرب ال game تكفى. خد دائريه. ايوه اوف. كيف طريقتها؟ اضغط click يسار عليها بس بتليزر. ايه لف. كيف ما دريتنا بطيئه. اوه في مكان frenzy تكفى. يو لو تكمل. دور علي. اوه ما يدري. بحاول. لا تكندر كفرات. عطني ما عندك كفرات. عندكم اشياء. ها خذ هذه. خذ رصاص. راح يا عمري. رصاص قوية هنا. لا ما معي موارد انا. اصبر والله هاي الطيارة. تعال عندي بسرعة. ما اقدر، ما معي موارد. ال bomb. تعال. لا سكر تكفى سكر. معي موارد. انت اوه وش ذا؟ لا الحركة الغبية سويتها يا عمري. يا سلوم. يو ال bot اللي دخل علي على اليمين. الله ياخذ بيسة. اوه خاشني يا ساتر. ال game اول game. يا ساتر ايش قاعد يصير؟ مات. What اخلط. هذا bot اللي عنده. اوه كسر شيده. Yep. لا انت نزل. خش عليك. تكفى لا يروح يا عمري. يمديك تقومني ترى. دقيقة اذا قمت في الاخير تكفى خلي برقص. يا ساتر ما اكيد انتم تكفى. انا المشكلة اللعبة تقطع عندي تكفى. سلوا انتم. ها تحت اسمع شو جاء. الله يا عمري.